أهلاً بكم جميعاً من جديد. معكم كيلي صاحبة مدونة كيلي كرافتي، وقد قمت مؤخراً بتجديد غرفة نومي بالكامل واشتريت مجموعة كبيرة من قطع الديكور الجديدة. سأشارككم اليوم كل ما فعلته. قمت بتجديد الرفوف والمكتب والسرير وكل شيء يبدو رائعاً وجديداً وأنا أحبه كثيراً. لذا إذا كنتم ترغبون برؤية تجديد غرفة نومي بالكامل تابعوا هذا الفيديو ودعونا نزينها معاً. سنبدأ من منطقة مكتبي وهذا شكلها قبل التجديد. قبل أن أبدأ قمنا بجولة تسوق سريعة في إيكيا واشتريت بعض منظمات المكتب بأسعار معقولة جدا. تتميز هذه المنظمات بمساحة واسعة وقد ساعدتني كثيرا. كما اشتريت أيضا أحد أدراج أليكس وهذه هي محتوياته حتى الآن: الأدراج وبعض قطع الديكور ونبتة ومنظمات المكتب. هيا بنا نبدأ. في فترة عيد الميلاد اشتريت فوق مكتبي إطارات صور بيضاء رائعة أعجبتني كثيرا، ثم استبدلتها بتصاميمي الخاصة وأعتقد أنها تبدو مذهلة. الآن سأقوم بتزيين سطح مكتبي. حاليا لدي نبتة ولوحة من TJ Maxx بالإضافة إلى حامل أقلام وبعض الأقلام من أمازون. اشتريت أيضا بعض الأشياء الأخرى من أمازون وستجدون جميع الروابط في الوصف. أنتظر وصول بالون على شكل كلب بنكهة النعناع مقابل $25. اشتريت أيضا حاملا مكتبيا مقابل $16.99. كما اشتريت مصباح مكتب لطيفا جدا مقابل $36 تقريبا، ورفوفا مكتبية مقابل $25 تقريبا. أخيراً وصل كل شيء وأنا سعيدة جداً به. وصل المصباح مجمعاً، لكن تركيب الحامل والرفوف كان في غاية السهولة. جاءت جميع الأدوات اللازمة، أحببتها للغاية وتمكنت من تركيبها بنفسي رغم أنني في 13 من عمري، لذا أنصح بها بشدة. أعجبتني النتيجة النهائية وتبدو رائعة على مكتبي. لدي أيضاً لوحة حروف صغيرة جميلة وعلقت إكليلاً فوق صوري لإضفاء لمسة جمالية على الحائط. وضعت مصباح مكتبي هنا فوق الرفوف، والميزة الرائعة فيه هي وجود مستشعر لمس صغير ب3 أوضاع إضاءة: خافت، ساطع، وساطع جدا ومثالي، كما أنه سهل الاستخدام وقابل للتعديل. أحبه كثيرا. وهذه النبتة التي أملكها وضعتها فوق المصباح، ثم أخذت لوحتي ووضعتها في الجزء العلوي من الرف وهي رائعة. ولدي أيضا حامل أقلام مميز على شكل قلم رصاص. اشتريت هذه الأقلام من أمازون. سأضع روابط كل هذه الأشياء في الأسفل. يوجد لدى أمازون أيضا قواعد أكواب صغيرة رائعة مزينة بكرات صغيرة، ثم وضعت حاسوبي على الحامل. والآن سأنتقل لأريكم سريعا كل ما في أدراج أليكس. الدرج العلوي مخصص لمنتجات العناية الشخصية والعناية بالبشرة، أما الدرج الثاني فهو لمنتجات العناية بالشعر ومشابك الشعر وربطات الشعر. الدرج الذي يليه عبارة عن منظم من الخيزران يحتوي على جميع ملحقات ساعتين. الدرج الذي يليه مخصص لمستحضرات التجميل، وأنا متأكدة من أن جميع الأدراج الأخرى مخصصة لمستحضرات التجميل باستثناء الدرج السفلي الذي يحتوي على كريم مرطب. أنا معجبة جدا بترتيب أدراج أليكس حاليا. في الأعلى أضع فرش المكياج. لدي أيضا منتجاتي الموسمية من باث أند بودي ووركس وساعة المنبه ليد التي أهدتني إياها عمتي. أحبها جدا جدا جدا، لكن هذا الترتيب قد يتغير لأنني طلبت من أمازون ثلاجة صغيرة للعناية بالبشرة أعجبتني كثيرا. تحتوي على مرآة، لا أعرف أين سأضعها لكنني أفكر في وضعها هنا وسأخبركم حالما أحصل عليها وأين سأضعها. هذا هو تقدم منطقة مكتبي. أجل، لقد طلبت الثلاجة الصغيرة الرائعة ووضعتها في زاوية مكتبي. طلبتها من أمازون لكنها أرخص بكثير في وول مارت، وهي متوفرة ب4 ألوان وستجدون الرابط في الوصف. الآن سأملأها بمنتجات العناية بالبشرة.
الآن وقد أصبح سطح مكتبي جميلاً وجذاباً، سأحضر منظماتي وأبدأ بترتيب أدراج مكتبي. إنها فوضوية للغاية الآن. لن أريكم كل شيء، لكنني أفرغتها وأضفت المنظمات ثم وضعت فيها جميع مستلزماتي الأكثر استخداماً. أحب شكلها الجميل ووظيفتها العملية. بعد أن انتهيت من تجهيز مكتبي من الداخل، أردت شراء بعض القطع لتزيين الرفوف العلوية. ذهبت إلى متجر TJ Maxx واشتريت لوحتين. الأولى مضيئة مكتوب عليها هيستل هاسل بسعر $20، والثانية خزفية مكتوب عليها يوم العناية بالنفس سيلف كير داي بسعر $6.99. في الواقع مرت أيام منذ آخر مرة عملت فيها في غرفتي، لكن هذا ما تبدو عليه حتى الآن. أنا معجبة بها جدا. قمت بتغيير أماكن بعض الأشياء وإعادة ترتيب الرفوف، واشتريت أيضا كرسي مكتب جديدا رائعا وأحب الجلوس عليه أثناء الدراسة، ووضعت عليه وسادة صغيرة لطيفة مزينة بفيونكة. الآن سأكمل تزيين غرفتي. سأبدأ بتزيين الرفوف المعلقة بجانب سريري، ولدي مجموعة من قطع الديكور الصغيرة الجميلة. اشتريت هذه النباتات الصغيرة منذ فترة، وكان سعرها $5 من إيكيا. أحببتها حقا، وكذلك الأواني الصغيرة التي حصلت عليها من قطعة ديكور أخرى كانت في المرآب من روس. اشتريت لوحة هاش مباركة، أعجبتني جدا ولونها، وسعرها $6.99 فقط. أعتقد أنها رائعة للغاية، وتبدو جميلة على رفوف المعلقة. حجمها مثالي أيضا. إطار الكاميرا هذا مع الصورة بداخله، صدق أو لا تصدق، اشتريته من متجر $1. كان لديهم العديد من الأنماط المختلفة، لكن هذا الوردي كان المفضل لدي، ويبدو لطيفا جدا هنا بجانب نباتاتي. لدي أيضا إطار آخر اشتريته من هوبي لوبي، وهو يعجبني كثيرا، وبه صورة لكلابي. أيضا من هوبي لوبي اشتريت لوحة صغيرة عصرية ولطيفة جدا بنمط ريفي نوعا ما، عليها صورة كلب وسعرها $20. اشتريتها في عرض خاص، لذا فهي رائعة للغاية. وبجانبها مباشرة اشتريت عبوة من 3 نباتات صغيرة من إيكيا، ووضعت واحدة منها بجانب لوحة الكلب العصرية. إذا لاحظتم، بدلاً من أبواب الخزانة علقت ستائر، وفي الزاوية بجانب خزانتي لدي سلم خشبي رائع للبطانيات أهدتني إياه أمي. أخطط لشراء المزيد من البطانيات، لكنني سأعلق الآن بطانية جميلة بلون المرجان الوردي اشتريتها من أمازون. سأضع لكم الرابط في الوصف. أنا معجبة بها جدا، خامة ناعمة ورقيقة، وأحب الكرات الصغيرة. ولأن غرفتي نظيفة، أردت ملاءات نظيفة أيضا، لذا غسلتها ثم رتبت سريري بشكل جميل. ببساطة اشتريت لحافاً أبيض مكشكشاً من وول مارت. إذا أردتم نفس اللحاف ستجدون الرابط في الوصف. أنا أحبه جداً، إنه رائع، وهو اللحاف المفضل لدي حتى الآن. اشتريته أيضاً من روس على ما أظن. لدي وسادة محبوكة جميلة جداً وأحبها كثيراً. ثم أخذت هذه البطانية التي اشتريتها من وول مارت ووضعتها عند طرف سريري. إنها ناعمة للغاية وجميلة. في قسم الخشب في هوبي لوبي يمكنك إيجاد اللوحة، لكنني أستخدمها كصينية، ثم وضعت فوقها إحدى نباتات تارجيت التي سعرها $5. أضفت أيضا أجهزة التحكم عن بعد، ثم وضعت بجانب وسادة المحبوكة دمية أناناس سكويشمالو. هذا أحد معطرات الجو التي تستخدمها أمي على الملابس والملاءات، ورائحتها رائعة. قمت أيضا بعمل يدوي بسيط من هوبي لوبي. اشتريت لوحة سوداء صغيرة رخيصة عليها بعض الكلمات البيضاء، لكنني طليتها باللون الأبيض، ثم استخدمت بعض الفينيل وأضفت عبارة سلم أمرك لله واذهبي للنوم. أحببت حقا كيف بدت هذه اللوحة الصغيرة اللطيفة.
الآن سأقوم ببعض التزيين فوق خزانة ملابسي. لدي مفرش طاولة وشمعة وساعة منبه وجهاز أليكسا وبعض الأشياء الأخرى. في الحقيقة لدي هذه الغرفة وهذه الكاميرا، وأنا متأكدة تماما أنني اشتريتهما من مايكلز. هما موجودتان في أحد فيديوهات مشترياتي هنا. ولدي أيضا إطار صور خشبي جميل جدا مع صورة رائعة ونبتة صناعية من تارجيت. ذكرت سابقا جميع ديكورات الأخرى، ولكن من هوبي لوبي اشتريت حامل شموع صغيرا، ثم أضفت إليه شمعة برائحة ميلك شيك الشوكولاتة بالنعناع من باث أند بودي وركس. يا إلهي، رائحتها تماما مثل ميلك شيك الشوكولاتة بالنعناع. أنصح بهذه الشمعة بشدة، رائحتها رائعة وقوية جدا، لذا لن تحتاج إلى إشعالها لفترة طويلة، ولكن كما ترون لدي هذه الشمعة منذ فترة. رائحتها رائعة وسأشتريها بالتأكيد عندما أستطيع. الآن لدي تقريبا كل شيء في غرفة نومي مزين، وسأصحبكم في جولة سريعة فيها، وأنا أحبها جدا جدا جدا. آمل أن تعجبكم أيضا. أنا سعيدة جدا بالنتيجة النهائية لتجديد غرفة نومي، إنه المفضل لدي بلا منازع، وأحبه جدا جدا جدا. أتمنى أن يكون قد نال إعجابكم أيضا، وربما يلهمكم هذا الفيديو إذا كنتم تحضرون لتجديد غرف نومكم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء جميعا.